السلام عليكم. أتابع وإياكم كورس الصوتيات، وهو الكورس المجاني الذي ستتعلم من خلاله النطق والقراءة والتكلم باللغة الفرنسية. هذا الكورس سيغنيك من التسجيل في المعاهد وبذل المال من أجل أن تتعلم النطق باللغة الفرنسية. إن كنت من الذين يريدون تعلم لغة جديدة، فمرحبا بك في قناتي التي سأوفر لك فيها جميع الدروس التي ستساعدك على تطوير مستواك بطريقة سهلة وسلسة. أنا اسمي مراد، ومرحبا بك في قناتي توب إيدوكا. تعرفنا في الدرس السابق على الصوتين أ و أو، وتعرفنا كذلك على طريقة كتابة هذين الصوتين وعلى طريقة قراءتهما. سأترك لك في صندوق الوصف رابط الحلقة السابقة. في هذا الدرس سأقدم لك 3 أصوات أ، إي، أو. لا تنسى أن تردد معي الكلمات والجمل عدة مرات، وإن أردت أن تدون شيئا فاكتب الجمل ولا تكتب الكلمات منفردة. سأختفي من أمامك وسأظهر لك شاشة الحاسوب، فهيا نبدأ. سندرس اليوم 3 أصوات أ، إي، أو. أعيد أ، إي، أو. لنبدأ بالصوت أ. ما تشاهده بالأزرق هو رمز هذا الصوت، لا تشغل بالك به كثيرا. الحرف الذي يعطينا هذا الصوت هو هذا، وينطق أ. أ. ردد معي أ. استمع جيدا، أنا لا أنطق أو، وإنما أ مرققة قليلا. إليك بعض مقاطع الكلمات، والمقطع بالفرنسية أقول سيلاب. سأقرأهم من اليسار إلى اليمين، ولا تنسى أن تردد معي le, bre, che, fe, dre, me. الآن سأظهر لك بعض الصور. حاول أن تجد الكلمات بالفرنسية. أريدك أن تفكر بالفرنسية أولا، لا بالعربية. لديك 5 ثواني. Qu'est-ce que c'est? Ça. Et ça. Et ça. Et ça. جيد. هذه الصورة تمثل fenêtre. fenêtre. الكلمة مكونة من 3 مقاطع 3 syllabes. Fenêtre. La fenêtre est ouverte. La fenêtre est ouverte. La fenêtre est ouverte. هذه الصورة تمثل renard. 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 لا أنطق الحرف الأخير من الكلمة. أعيد renard. Le renard est un animal sauvage. Le renard est un animal sauvage. Le renard est un animal sauvage. Cette image représente une seringue. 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 Je ne supporte pas la seringue. Je ne supporte pas la seringue. Je ne supporte pas la seringue. Cette image représente un squelette. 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 C'est le squelette d'un être humain. C'est le squelette d'un être humain. Là, أقول humain. Humain. C'est le squelette d'un être humain. Cette image représente un cheval. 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 J'ai vu un cheval. J'ai vu un cheval. إليك هذا التمرين البسيط. سأقدم لك مقاطع الكلمات وسأظهر لك الصورة، وأنت ستبحث عن الكلمة، وذلك بالبحث عن المقاطع المناسبة وتركيبها لكي تحصل عليها. لديك 5 ثواني. جيد. الصورة تمثل سكيلت، إذن ستبحث عن 3 مقاطع سكيلت لتحصل في الأخير على كلمة سكيلت. الصورة الثانية. أحسنت. fenêtre. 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 الصورة الثالثة. أحسنت. cheval. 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 الصورة الرابعة. أحسنت. seringue. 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 الصورة الخامسة. أحسنت. renard. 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 ننتقل الآن للصوت إي. le son إي. والحروف التي تعطينا هذا الصوت، لدينا الحرف إي
والحرف Y. إليك بعض مقاطع الكلمات، سأقرأهم من اليسار إلى اليمين. لا تنسى أن تردد معي: مي، بغي، تي، سي، بي، زي، بلي. لدي لك ملاحظة، هو أن هذين الحرفين إي و Y لا يعطيانا فقط الصوت إي، وإنما كذلك الصوت يو. سنتطرق لهذا الصوت إن شاء الله فيما بعد. الآن سأظهر لك بعض الصور، وكالعادة حاول أن تجد الكلمات بالفرنسية ولا تفكر بالعربية. لديك 5 ثواني. Qu'est-ce que c'est؟ Ça. Et ça. Et ça. جيد. هذه الصورة تمثل un livre. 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 Le livre est le meilleur ami. Le livre est le meilleur ami. Le livre est le meilleur ami. الصورة الثانية pyramide. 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 Les pyramides se trouvent en Égypte. Les pyramides se trouvent en Égypte. Les pyramides se trouvent en Égypte. الصورة الثالثة تمثل girafe. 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 La girafe a un long cou. La girafe a un long, لا أقول long, long cou. La girafe a un long cou. الصورة الرابعة تمثل pyjama. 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 Ma sœur a acheté un pyjama. Ma sœur a acheté un pyjama. Ma sœur a acheté un pyjama. لنلعب لعبة. إليك شبكة الحروف هذه. سأظهر لك الصورة وستبحث أنت عن الكلمة. لنبدأ. أحسنت. بيجاما. أحسنت. بيراميد. أحسنت. جيراف. أحسنت. ليفغ. لنمر الآن للصوت U. أنا أعرف أنك تنظر للرمز وتقول: أليس ذلك حرف Y؟ ما تفكر فيه أمر عادي، لكن يجب أن تتذكر ما قلته لك في الدرس الأول من أساسيات اللغة الفرنسية. ما تراه باللون الأزرق هو رمز وليس حرف. المهم، الحرف الذي يعطينا الصوت U هو هذا الحرف وينطق U. وإليك بعض مقاطع الكلمات، لا تنسى أن تردد معي: pu, vu, bu, du. الآن qu'est-ce que c'est؟ Ça. Et ça. Et ça. جيد. لدينا voiture. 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 لا أقول voiture ولا أقول voiture. Voiture. Tu. Voiture. La voiture est un moyen de transport. La voiture est un moyen. لاحظ الآن الحرف Y لا يعطينا الصوت I وإنما Y. Moyen. Moyen de transport. La voiture est un moyen de transport. الصورة التالية تمثل confiture. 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 لا أقول confiture وإنما confiture. J'adore la confiture aux fraises. J'adore la confiture aux fraises. J'adore la confiture aux fraises. الصورة التالية تمثل un bus. Bus. J'emprunte le bus pour aller au travail. J'emprunte le bus pour aller au travail. J'emprunte le bus pour aller au travail. الصورة الأخيرة تمثل prune. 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 La prune est un fruit à noyau. La prune est un fruit à
نوايو. وأخيرا إليك هذا التمرين الذي يجمع بين هذا الدرس والدرس السابق. ستحاول قراءة الجمل التالية. وفي الختام لا تنسى مشاركة هذه الحلقة في جميع مواقع التواصل الاجتماعي لكي تعم الفائدة. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء.